أعزائي المشاهدين، أرحب بكم في قناة جي اس فور وي في هذا الدرس اللي بيحكي عن الموديل بيلدر، كيف احنا نقوم بإنشائه. بالبداية في وصف هذا الفيديو موجود عندنا رابط بنقوم بالدخول إليه، بعطينا على هاي الصفحة اللي فيها يعني مقال بيحكي عن الموديل بيلدر. طبعا شو المقصود في الموديل بيلدر؟ يعتبر بناء النموذج في الارك جي اس مستوى متقدم طبعا، واي شخص بده يقوم بانشائه يجب انه يكون يعني متخطي المستوى الاول والامور الاساسية في برامج الارك جي اس. طبعا في عندنا المستوى المبتدئ موجود عندنا، لو ضغطنا عليها موجود عندنا جميع دروس المستوى الاول، بالاضافة لعندنا برامج الارك تول بوكس، عندنا موجود جميع الشروحات اللي بتحكي عن الارك تول بوكس. ليش؟ لانه جميع هاي الادوات اللي يتم شرحها في الارك تول بوكس يتم استخدامها في الموديل بيلدر، بالاضافه لادوات تانية موجوده داخل الموديل بيلدر نفسه. مفهوم الموديل بيلدر هو عبارة عن آلية بيستخدمها مطور نظم المعلومات الجغرافي الجي اس ديفلوبر لاستخدام مجموعة من الأدوات حسب أي هدف مطلوب الوصول إليه. طبعا بكون في عنا أولوية وترتيب لاستخدام هاي الأدوات. طبعا هاي الأدوات بتتم من خلال خطوات متكاملة بتوفر علينا الوقت والجهد دون استخدام هاي الأدوات بشكل منفرد. يعني مثلا أنا بدي أستخدم 5 أدوات، بدل ما أستخدم أداة لا، هدول ال5 أدوات بحطهم داخل الموديل بيلدر، فأنا هيك بكون اختصرت مجموعة خطوات في خطوة واحدة. مثل إيش بقدر أستخدم الموديل بيلدر؟ مثلا في عندي ملفات أوتوكاد، بقدر إن أنا أقوم بتحويلهم إلى بيئة الارك جي اس. بالإضافة مثلا إذا بدي أقوم بتحليل هيدرولوجي أو مثلا موائمة مكانية أو تصدير البيانات، ما اشتغلت قاعدة بيانات معينة وفيها طبقات بدي أقوم أرسلها لشخص معين، فأنا بقوم بعمل ماب باكج وبرسل له هاي البيانات في ملف واحد. بالإضافة لفحص جودة البيانات، إحنا بنقدر نعمل آلية عمل معينة تقدر تفحص لنا جودة البيانات من خلال الموديل بيلدر. طبعا أهم وظيفة لمطور نظم المعلومات الجغرافية اللي هو إنه يبتكر أداة غير موجودة في الآرك تول بوكس عن طريق إنشاء الموديل بيلدر. لذلك في هذا المقال اللي أنا فاتحه قدامكم موجود فيه آلية بناء الموديل بيلدر وأهميته ومعرفة مكونات وعناصر أي أداة موجودة داخل آرك تول بوكس. لذلك من المهم جدا على مطور الآرك جي اس أو مطور الجي اي اس معرفة ما يلي: وظيفة كل أداة لتوظيفها في المكان الصحيح. كيف يعني؟ أنا مثلا عندي شارع بدي أقوم بتوسعته 2 متر، بدي أشوف علاقة هذا أو الأثر اللي بده يصير على القطع الأراضي، فأنا من خلال الفهم اللي أنا بدي أقوم أو من خلال فهم هذا الهدف بستخدم الأداة بفر. أنا هيك فهمت توظيف كل أداة في المكان الصحيح. ثاني شغلة مهمة إنه تكون موجودة داخل مطور الجي اس، إنه يكون يعرف وين موجودة هاي الأدوات من خلال واجهة السيرش طبعا أو من خلال برنامج الارك تول بوكس. ننتقل إلى برنامج الارك ماب. في عنا في البداية موجود في هذا الشريط في عنا البحث عن أي أداة، فأنا بقوم بالضغط عليها، هاي الأيقونة بفتح عنا سيرش، بنقدر نبحث عن أي أداة بدنا إياها. بالإضافة للارك تول بوكس مثلا أنا بدي الأداة اللي بتحول الظواهر أو المعالم الجغرافية إلى طبقة نقطية. انا بقدر اروح من خلال الارك تول بوكس على داتا مانجمنت تولز وعلى الفيتشرز وعلى الفيتشر تو بوينت. طبعا الفيتشر تو بوينت هاي الكلمة اسم الأداة بقدر اعملها نسخ واكتبها في هذا المربع، اعمل انتر، بيظهر لي جميع المخرجات او جميع النتائج الخاصة بهاي الأداة. طبعا اول أداة ظهرت عندنا هي المطلوبة. الادوات الثانية بيكون فيها موجود اسم فيتشر واسم بوينت تو، عشان هيك اعطاني كثير خيارات في البحث اللي هو 99، لكن الخيار الاول بيكون هو حسب ما احنا بنكتب في داخل هذا المربع. مثلا انا بدي اداة كليب، نكتب كليب، بيظهر عندنا جميع ادوات الكليب. الكليب في منها خاص للفيكتور وفي اشي خاص للراستر، فانا من خلال الرابط اللي هون الموجود فيها هاي الاداة، مثلا هنشوف الأداة هاي كليب، نضغط على هذا المسار. لما ضغطت على هذا المسار شفته في البرنامج الكتالوج، فتح لي المسار وين موجود الكليب اللي هي موجود، هذا خاص للراستر موجود في الداتا مانجمنت تول. أداة تانية مثلا أداة الاكستراكت هاي الموجودة عندنا هون، لو ضغطت على هذا المسار هاي أعطاني هاي موقع، وين موقع هاي الأداة. بالإضافة كما ذكرت
او برنامج الارك تول بوكس بقدر اوصل لجميع الادوات المطلوبة. نرجع على الشرح للمهام المطلوبة لمطور النظم معلومات الجغرافيا الجي اي اس. ايضا يجب علي فهم عناصر ومكونات اي اداة من خلال قراءة الوصف وقراءة او المدخلات المطلوبة. مثلا في عندنا الاداة كليب، نرجع على الاداة كليب الخاصة بالفيكتور داتا، بنروح على الاناليسيز تول، بعدها بنروح على الاكستراكت، في عندنا الكليب. طبعا احنا عشان نفهم هاي الاداة طبعا موجود عندنا هون شرح في الانجليزي. بالاضافة لذلك اصلا اداة كليب تم شرحها على موقع جي اي اس فور وي. رحنا على الموقع الموجود عندنا هون، نقدر احنا نروح على الصفحة الرئيسية مثلا، نضغط على البحث ونكتب هون كليب، تظهر جميع النتائج الخاصة بالكليب. في عنا أداة الكليب. طبعا هاي المقال الخاص بالأداة كليب نقرأها، احنا بنقرأ جميع المعلومات في العربي. هاي تقوم أداة كليب باستخراج ميزات يعني معالم جغرافية أو ظواهر للإدخال التي تتراكب مع ميزات المقطع. طبعا ميزات المقطع اللي هو الطبقة اللي من خلالها بيتم استخراج طبقة أخرى. بعد ما نكون بقراءة جميع هاي المدخلات نقدر إحنا نفهم آلية عمل الأداة كليب. بالإضافة لشرح صوري من خلال الأداة نقدر نفهم إحنا برضو لشو بيتم استخدام هاي الأداة. أيضا على مطور الجي اي اس إنه يكون يعرف كيف يقوم بإنشاء صندوق التول بوكس ومجموعة الأدوات والنموذج الموديل. طبعا احنا لو رحنا على قاعدة البيانات الجغرافية مع هاي القاعدة مثلا نقدر نعمل رايت كليك ونعمل نيو ونكون بإنشاء تول بوكس. تول بوكس احنا أنشأناه مثلا مثل هذا الموجود عندنا السيرفر مثلا، هاي تول بوكس. لكن المربع الصغير أو مجموعة الأدوات نقدر احنا من خلال هذا التول بوكس نعمل كمان مرة رايت كليك ونكون بإنشاء تول سيت، يعني مجموعة أدوات وبداخلها بنكون بإنشاء موديل. مثلا هيك أنا قمت بإنشاء موديل، أو على الصندوق نفسه الأول نقدر نعمل نيو وموديل. تمام. نرجع على المقال. في عنا معرفة قائمة الجيو بروسيسنج يعني المعالجة الجغرافية وما يخص باقي الأدوات الارك تول بوكس وبيئة العمل الانفايرومنت ونتائج التحليل الريزلت باستخدام تلك الأدوات. يعني لو رحنا على القائمة الخاصة بالجيو بروسيسنج موجود عندنا بعض الأدوات، وفي عندنا السيرش من خلال هاي الواجهة بنقدر يعني نكتب اسم أي أداة وبتظهر لنا. أيضا في عندنا الارك تول بوكس، وفي عندنا بيئة العمل. خلينا نضيف أي طبقة، أي طبقة القطع وطبقة الشوارع والأحياء. في عندنا أيضا بيئة العمل environments، مثلا شو المقصود فيها. مثلا لو رحنا فتحنا أي أداة موجودة عندنا مثلا الكليب وحكينا مثلا بدي أنا الشوارع الموجودة في حي معين، بضيف طبقة القطع على الانبوت فيتشرز والسيكتور بنضيف على طبقة الكليب. بيجي عندنا هون مسار الحفظ إجا افتراضي، المكان اللي بوضع البرنامج تلقائيا. انا بدي اعمل كانسل لهاي الاداة وارجع على الانفايرومنت وارجع على بيئة العمل واغير هون في الاعدادات في الورك سبيس، واحكي له مثلا في عنا في المربع الاول انه يختار هاي قاعدة البيانات، والخيار الثاني نفس الاشي نختاره اد وبنحكي له اوكي. بنرجع على اداة كليب بختار نفس المدخلات السابقة، هاي بارسل وهي سيكتور. بنلاحظ مسار العمل او مسار الحفظ اصبح مثل ما انا ضبطته من خلال هاي القائمة. لذلك هاي القائمة مهمة معرفتها للي بده يكون بإنشاء الموديل بيلدر. أيضا يجب على مطور الجي اي اس أو اللي بده يوصل لمستوى متقدم في الارك جي اس إنه يكون عارف شو المقصود في المعاملات لأي أداة، يعني عناصرها ومكوناتها. في عنا الاسم الظاهر ونوع المعاملة والاتجاه. الاسم الظاهر إنه إحنا بنكتب اسم المخرج، أي طبقة مخرجة بنكتب اسمها. طبعا الاسم بيجي مع المسار الحفظ. ونوع المعاملة انه في عندنا مثلا نوع من حيث طبعا النوع اجباري او اختياري او افتراضي. الاتجاه انه يعني البرنامج بوجهنا شو نعمل
من خلال العنوان والوصف لكل معامل. كيف يعني وصف عنوان المعاملات؟ لو رحنا على الكليب بنلاحظ عندنا مكتوب هون input feature، معناته البرنامج وجهنا انه input يعني مدخلات. هون في عندنا كليب يعني كليب فيتشرز، هاي لو ترجمنا مثلا هاي بيحكي لك انه الظواهر المستخدمة للقطع المعالم المدخلة، هيك ترجمتها. فاحنا هيك صار في عنا توجيه من رسالة من البرنامج للمستخدم. طبعا مسار الحفظ من خلال كلمة موجودة عندنا هون احنا بنقدر نغيرها، فبتغير الاسم. هاي تيست مثلا، هيك الطبقة المخرجة راح يكون اسمها تيست. نوع البيانات يعني نقطية، يعني راستر او متجهة فيكتور او جدول اللي هو التيبل. في عندنا معاملات خاصة بنوع البيانات زي أداة التقاطع. مثلا لو رحنا على الانترسكت، أداة القطع أو التقاطع عفوا، لو كنا احنا أدخلنا مثلا هاي الطبقة وهاي الطبقة، بنلاحظ عندنا في الأوتبوت تايب بيعطينا نوع البيانات المخرجة. هاي في عندنا لاين بوينت أو انبوت. انبوت طبعا شو اللي احنا بندخله، دخلنا طبقتين بوليجون فراح يظهر عنا او يخرج عنا طبقة من نوع بوليجون. هذا المقصود في نوع البيانات. اشارة تك يعني لما نفعلها بصير في عنا اضافة معينة، ولما نلغيها بتروح هاي الاضافة، مثل اداة التوحيد. طبعا احنا نقدر ندخل على اداة التوحيد مشروحة في هذا الموقع ونقرأ عنها كما ذكرت في اداة كليب. لو رحنا على اداة التوحيد مثلا، نرجع على الارك ماب، هاي اليونيون أداة التوحيد، بنلاحظ عنا في آخر خيار مسموح يظهر لنا فجوات أو جاب يعني فراغات بين الفيتشرز. بس إذا مثلا شلنا إشارة التك هيك غير مسموح، يعني كل المخرج راح يلغي لنا أي نوع من أنواع الجاب والفراغات. في عنا فئات إضافية يعني بتظهر على شكل أسهم، لما نضغط على هذا السهم بيتم فتح المعامل جديد، يمكن إدخالها أو تركها افتراضية، يعني يمكن إنه نعدل عليها أو نخليها زي ما هي موجودة. مثل أداة إضافة البيانات النقطية إلى مجموعة دمج الصور يعني الموزايك. يعني مثلا لو رحنا على Data Management Tools وعلى الراستر، يعني مثلا على هذا المربع الأدوات الأول مجموعة الأدوات، مثلا نقوم إحنا بإنشاء موزايك داتا سيت. فإحنا بنلاحظ مثلا هدول الأسهم اللي عندنا نقدر إحنا نضيفهم، نقدر إحنا نخليهم زي ما هم افتراضية. هذا المقصود في النوع اللي بيظهر عندنا في أي أداة، اللي هي الفئات الإضافية. قيم متعددة مثل الحرم المكان المتعدد، يعني في عندنا طبعا بفر عادي وفي عندنا بفر متعدد. بفر المتعدد لو رحنا على صندوق التحليل المكاني بروكسيميتي، الأداة الخاصة بالبفر المتعدد، عندنا الأداة مالتي بفر. مثلا احنا اخترنا الشوارع او اي طبقة، طبعا مثلا هاي الشوارع، مثلا احنا بدنا نعمل 2 متر، هاي بنكتب رقم 2 اضافة، و4 متر، 5 و10 راح يظهر عنا. بس خلينا انا اعمل تحديد على شارع واحد عشان لما تقوم العملية هاي الأداة تكون فقط على الشارع اللي انا كنت بتحديده. مثلا هذا الشارع بدنا نعمل له 4 بفر، نعمل اوكي، ننتظر قليلا، نعمل زوم. شايفين ظهر عندنا طبقة واحدة فيها 2 و4 و5 و10 المدخلات اللي أنا دخلتهم على البفر. أيضا في عناصر ومكونات كل أداة في عندنا اختيار متعدد، في عندنا قيمة متعددة وفي خيارات متعددة. مثل إيش خيارات متعددة؟ زي مثلا تحديد طرق الضم في أداة السبيشال جوين، واختيار وحدات القياس في الأداة الآد جيومتري اتريبيوتس. يعني مثلا لو رحنا على الآد، لو رحنا على هاي الأداة نروح على الفيتشرز، في عنا أول أداة اللي هي add geometry attribute. احنا مثلا في عنا طبقة القطع، بعطينا هون خيارات نقدرش نستخدم غير هاي دول الخيارات. أنا بدي مثلا المساحة، طبعا المساحة هاي هون عنا وحدة القياس الاريا، بعطينا جميع وحدات القياس المساحة، مثلا هاي المتر المربع، الكيلومتر المربع،
وهكذا. آخر خيار عندنا طبعا إخراج متعدد. شو المقصود؟ يعني أنا بالعادة لما أستخدم أداة بيطلع عندي مخرج واحد. في عنا مرة أدوات تستخدم بكون المخرج متعدد أكثر من طبقة. طبعا في هاي الحالة إحنا بنكون بتحديد مساحة العمل. في عنا الأداة الخاصة في هذا النوع من أنواع المعاملات السبليت باي اتريبيوت. مثلا أنا لو اخترتها واخترت الأحياء مثلا، قلت له أنا قسم لي الأحياء بناء على الأسماء. هاي سيكتور A يعني اسم الحي، وطبعا التارجت ورك سبيس يعني مساحة العمل. اختار هاي القاعدة بيانات او الاولى. خلينا نعمل اد بعديها اوكي. تم الانتهاء من هاي العملية، لكن ما ظهر لي جميع المخرجات. فانا بروح محل ما انا حفظت هذه المخرجات نعمل نشوف هدول. هاي في عنا الحي الجنوبي والشمالي والشرقي والغربي، 4 احياء. هدول منتج من خلال الأداة split by attribute. طبعا أي مدخلات أو أي شغلات راح ندخلها على أي أداة بتكون من ضمن الأنواع ال9 اللي تم ذكرهم. طبعا في عنا ملاحظات مهمة. في عنا إشارات بتكون جنب هاي المعاملات أو جنب هاي إحنا الشغلات اللي لازم ندخلها، بتدل على رسالة من البرنامج. مثلا العلامة الخضراء بتدل على إجباري، مدخل إجباري. مثلا علامة الإكس الأحمر في عنا خطأ. بالأغلب بيكون الخطأ في الاسم أو في مسار الحفظ. أيضا لما نكون بالضغط على ممكن إنه يعطيني الرسالة، وفي هاي الرسالة بيكون موضح لي السبب. مثلا أنا لو رحنا على طبقة لو رحنا على مثلا لو رحت على أداة الكليب ودخلت طبقة القطع والأحياء، بدي أختار اسم، أو مثلا بدي أروح أختار اسم مكرر. مثلا في عنا هاي قاعدة البيانات، أختار هذا الاسم. هاي كوبي، هاي نسخ. هاي أعطاني خطأ. ليش؟ لأنه لأنه هذا الاسم مكرر، ما بتقدر، ما بيصير المخرج من هاي الأداة يكون اسم مكرر. لو حذفت، لو غيرت أي إشي هيك بزبط. هاي غيرت، أنا حذفت شوي هيك زبط معي أنا بس. لكن إذا مثلا شلت هاي الطبقة وعملت أوكي أعطيني ايرور. هذه الرسالة بتحكي إنه الكليب فيتشرز الموجودة عندنا هون، كليب فيتشرز غير مسجلة أو غير مدخلة يعني. أيضا علامة التعجب أمارة في عنا علامة المثلث هاي الموجودة عندنا، بتكون موجودة عند بدل العلامة الخضراء مثلا بكون إنه في عنا، بتعني هاي الإشارة إنه بتتم هاي عملية الأداة، لكن المخرج غير كامل، في نقص أو البيانات غير طبيعية، يعني في إشي غلط لكن الأداة تمت تشغيلها. نأخذ مثال سريع عليها. لو أنا مثلا ضغطت على السيكتور وعملت كويري معين، مثلا هاي السيكتور A يساوي، اخترت مثلا الحي الشرقي وحذفت الاسم، عملت اشي غلط وعملت اوكي، ورحت على الأداة الكليب، هاي البارسل، هاي سيكتور، هاي اسم جديد، نعمل اوكي. جهزت الأداة لكن أعطاني مثلث تعجب. فهي تمت، هاي في عنا، هاي في طبقة ضافت. لو عملنا لها اوبن اتريبيوت فيش عندها ولا فيتشر، بتتم العملية لكن في نقص، في اشي خطأ. هذا المقصود في مثلث التعجب. طبعا في عنا مثال عملي، كل ما تم ذكره بالسابق كان مقدمة عن الموديل بيلدر. هلا راح ندخل في التطبيق العملي. احنا في عنا شوارع معينة بدنا نقوم بعمل توسعة لهذول الشوارع، وبعديها نشوف شو الأثر اللي صار على الشوارع بعد التوسعة، أثرها على قطع الأراضي. طبعا احنا راح نستخدم أداة السيلكت والكليب والبفر والانترسكت والإيريز، وأيضا في عنا السمر مجموع الإحصائيات، ونحسب المساحة اللي صار فيها تداخل بين الشوارع المتوسعة وقطع الأراضي. نروح على الارك ماب، بنروح نعمل موديل على اي قاعدة بيانات، بنعمل رايت كليك ونيو تول بوكس.
داخل التول بوكس بنعمل رايت كليك ونيو وموديل، بيفتح عنا بيفتح عنا واجهة الموديل. طبعا احنا في الترتيب راح نمشي. في عنا الأداة سيلكت، بنروح على أداة سيلكت وبنضيفها. شو بدنا نسوي؟ احنا بدنا نقوم بتحديد. طبعا اذا لما نضيف اي اداة داخل الموديل بيلدر، بنقدر احنا نعمل دبل كليك على هاي الاداة وندخل المدخلات بهاي الطريقة، او مثلا نقدر نسحب اي طبقة. قمنا بسحب طبقة السيكتور، وفي عنا هاي الاداة الكونكت، نضغط عليها ونروح على سيكتور ونوصلها بالاداة السلكت انبوت. طبعا لما نضيفها بعطيني خيارات، نختار الانبوت فيتشر. لو ضغطنا عليها رايت كليك نحكي له في عنا الاكسبريشن اللي هو التعبير. انا بدي حي معين اقوم بتوسيع الشوارع اللي فيه، مش كل الشوارع، في حي معين. معناته السيكتور A يساوي الحي الشمالي على سبيل المثال. اوكي، هسا انا طبقة السيكتور موجودة، لكن التعبير اللي انا وضعته موجود داخل هاي الاداة. انا بقدر اضغط عليها رايت كليك على هذا الخيار ونحكي له اظهر لي البارامتر الخاص بالتعبير. طبعا ليش انا عملت هيك؟ تابع هذا الدرس راح تعرفوا ليش انا قمت بهاي العملية، ان انا اظهرت الاشي بضيفه. اي اشي بدي اضيفه بدي اقوم باظهاره. طبعا النتيجة هاي في نقطة مهمة. هلا النتيجة هاي وين راح يكون المخرج تبعها؟ لو رحنا على المخرج موجود بهذا المسار. طبعا ليش موجود في هذا المسار؟ لان انا قمت ببيئة العمل وحددت مساحة العمل بالضبط وين انا اتم عليها. فالافضل قبل استخدام الموديل بيلدر نضبط الورك سبيس، مكان الحفظ. بعد ما نكون بالاختيار الحي اللي بدنا نشتغل عليه، بنقوم بأداة كليب. طبعا احنا شو بدنا نعمل؟ كليب بدنا نعمل لطبقة الشوارع. نجيبها. الشوارع هي عبارة عن input feature، والكليب فيتشر اللي عبارة عن مخرج من الأداة الأولى. يعني أنا في عندي أداة الأحياء كاملة، طلعت حي واحد اللي هو الحي الشمالي. الحي الشمالي هو عبارة عن الكليب فيتشرز. فأنا باجي بربطه بهاي الطريقة، بحكي له اكليب. بعد ما أقوم بكليب شو راح يظهر عندي؟ راح يظهر عندي الشوارع فقط الموجودة في الحي الشمالي. بعدها شو المفروض نعمل؟ نعمل بفر. يعني الشوارع اللي طلعت من الكليب نعملها بفر مسافته 2 متر، توسعة مسافتها 2 متر. بنروح على البفر، إذا المخرج من هون نربطه على أداة البفر، بده يكون input feature. لو رحنا على الأداة ما تلونت الأداة. ليش؟ لأنه في نقص في المعاملات أو نقص في المدخلات. نضغط دبل كليك على البفر، نحكي له إحنا المسافة القيمة بدنا تكون 2 متر. ضفنا هاي القيمة أو هذا المدخل، لذلك بنكون بالرايت كليك على بفر، بعدين على هذا الخيار وبنحكي له الديستانس اظهر لي إياه. أي إشي أنا بكون بدخله لازم أظهره في واجهة الموديل عشان يسهل علينا التعديل. بعد ما نقوم بتوسعة 2 متر بدنا نقوم نعمل انترسكت. يعني بعد ما صار في توسعة بنقدر احنا نعمل الانترسكت. يعني بنروح نجيب الأداة انترسكت. شو راح يكون فيها الانترسكت؟ بده يكون فيها الشوارع المعمول لها بفر. هاي البفر، هاي مخرج البفر، بنربطه في هاي. وطبقة قطع الأراضي البارسلز مش موجودة احنا عنا هون، بنقدر نضيفها، نسحبها ونفلتها داخل الموديل. او مثلا بنقدر احنا نكون بالضغط دبل كليك على انترسكت على المربع. خلال السهم بنختار. طبعا لما نيجي على السهم هاي الايقونة بتدل انه الطبقة هاي موجودة داخل الموديل، لكن هاي الايقونة بتدل انه الطبقة موجودة في التيبل اوف كونتنتس. نختارها.
نحكي له اوكي، مباشرة ظهر لي اياها. وهيك بتتم عملية الانترسكت. بعد ما نكون بعملية التقاطع، يعني شو الأجزاء المتقاطعة بين البفر للشوارع وقطع الأراضي، بدنا نيجي نعمل إيريز، نمحي. نستخدم الأداة إيريز. لشو إحنا بنستخدم الأداة إيريز؟ المخرج من الانترسكت هو بكون عبارة عن الانبوت، بس الإيريز شو لازم يكون عندنا إحنا؟ الإيريز اللي هي طبقة الشوارع الأصلية. وين طبقة الشوارع المعمولها كليب طبعا، لأن أنا ما بلزمني كل الشوارع، بدنا بس طبقة الشوارع المعمولها كليب، وأضيفها على الإيريز المحو. فأنا هيك شو عملت بهاي العملية؟ أنا في عندي الشوارع البفر والشوارع العادية. فأنا لما أجي أمحي الشوارع المعمولها بفر من الشوارع الأصلية، أنا هيك بس أظهرت أجزاء التقاطع، مش كل الشارع، أظهرت أجزاء معينة، وهذا المطلوب. بعد ما أقوم بإظهار هاي الأجزاء المتقاطعة، بروح على الإحصائيات. في عندي هاي الأداة summary، بحسب لي الإحصائيات. لو رحنا دخلنا الطبقة المخرجة من الإيريز داخل هاي الأداة input table، بضغط دبل كليك على الأداة. في عندنا هون بهذا الخيار إحصائيات الحقل، نختار الاريا، الحقل اللي اسمه shape area. بروح على هذا المربع، بحكي له أنا بدي مجموع sum، اظهر لي المجموع المساحات في الطبقة النهائية المخرجة. بحكي له اوكي. نقدر احنا نعمل زوم لكل هدول الادوات للمراجعة. خلينا نشغل هذا الموديل، نعمل اظهار اذا في عندنا اخطاء او مشاكل على هاي الاداة. فيش عندنا ولا اي مشكلة، بنروح نعمل رن. بس قبل ما اعمل رن، انا بدي اظهر طبقات لما اقوم بتشغيل الموديل. يعني مثلا عندي هاي الطبقة النهائية، لو رحنا عليها رايت كليك، كيلو اد تو ديسبلاي، يعني اظهر لي هاي الطبقة، وايضا التيبل الاحصائيات. فانا هيك راح اظهر عندي جدول، وراح اظهر الطبقة النهائية. نحكي له ران. تمت الموديل بنجاح. في عنا ظهر طبقتين، طبقة هاي والتيبل. لو رحنا على التيبل نعمل رايت كليك اوبن، في عنا المساحة 9500 متر. هاي مساحة التداخل بعد توسعة الشارع أو الشوارع اللي في حي معين. هاي الأجزاء المتقاطعة مع القطع الأراضي. لو شغلنا احنا طبقة الشوارع البوليجون، هاي طبقة، هاي شارع معين، وهي التوسعة تبعته، وهي القطاع البارسل. أنا عامل سيلكت على قطعة، وهي الجزء المشترك. طبعا أنا بقدر أعرف مجموع هاي المساحات من خلال لما أفتح على هاي الطبقة الجديدة Open Attribute Table موجودة عندنا، ونروح على الشيب اريا، بروح على مجموع الإحصائيات. طبعا في عندنا 95 جزء. في عندنا أقل جزء مساحته 3 متر مربع، وأكبر جزء 1000 متر مربع. ومجموع هاي الأجزاء 95 اللي هي 9500 اللي ظهرت عندنا في الجدول الإحصائيات. قبل نهاية هذا الفيديو، في عنا نقطة مهمة، إنه كيف نحول الموديل بيلدر لأداة زيها زي أي أداة. كيف مثلا أداة الإيريز أو أداة السبيشال جوين، كيف بدي أحول الموديل. طبعا في عنا أي إشي إحنا قمنا بإدخاله على أي أداة داخل الموديل، نقدر إحنا نعمل له باراميتر. مثلا هذا التعبير، نقدر إحنا رايت كليك، أو خلينا نبلش من السيكتور، نعمل رايت كليك، نحكي له موديل باراميتر. نفس الاشي التعبير. عشان هيك احنا لازم زي ما حكيت في بداية شرح واجهة الموديل، انه اي اشي احنا بنكون بادخاله لازم انه نشوفه. يعني احنا بنقدر هاي المسافة بفر ندخلها من هون، تمام. طبعا ليش اعطاني هون ايرور؟
لأنه الاسم صار في عنا تكرار في الاسم، فأعطاني هذا علامة التعجب. بس أنا مجرد ما أغير الاسم راحت العلامة. فأنا أي إشي بقوم بإدخاله لازم أشوفه قدامي. عملنا للسيكتور وللتعبير الإكسبريشن باراميتر، وعندنا أيضا الرودز بوليجون الشوارع طبقة المضلع، برضو إحنا بلزم إنه نعملها باراميتر. أنا عملت لواحد واثنين وثلاث. لو عملت سيف ورحت على الموديل محل ما هو موجود، هاي الإشارة أو الأيقونة تبعته بضغط عليها دبل كليك، بفتح عندي أداة زيها زي أي أداة موجودة طبعا. والمعاملات، المعامل أي معامل أنا قمت بعلامة البي الباراميتر ظهرت عندنا 3 معاملات. بروح أنا مثلا بعمل المعامل الرابع، هاي رايت كليك موديل باراميتر، بعمل سيف دبل كليك على الموديل، هاي صار في عندنا 4 معاملات. فأنا بدي أعمل القطع الأخرى، بدي أعمل الجميع يعني باراميتر. أي إشي مطلوب إن أعمل باراميتر لازم أكون بالضغط على أي مدخل وأحكي له موديل باراميتر. هيك أنا خلصت. مسار الحفظ أيضا مهم، إنه نعرف وين بدنا نسيب إنه يكون اسم. يعني أنا مثلا الطبقة المخرجة من الكليب اسمها روتس بوليجون كليب مثلا، هذه ما بتهمني إنه اسمها يضل هيك، بس آخر نتيجة أنا بهمني يكون إلها تسمية. فأنا بقدر أكبس عليها رايت كليك على الأداة إريز وغير الاسم هون، أو أخليه فاضي مثلا، هيك خليته أنا فاضي. باجي بحكي له باراميتر، هنعمل حفظ. إن هذا المدخل علامة إكس خطأ، لكن لما نيجي نسجل الاسم بروح عنا هذا الخطأ. ايضا لو رحنا على الموديل او هاي الاداة اللي احنا عملناها، بنلاحظ هون عندنا مكتوب اسم سيكتور وما في عندنا وصف للمدخل. مثلا اداة الاريز عندنا هاي input features، في عندنا the input feature class or layer، يعني المدخل من المعالم الموجودة داخل قاعدة بيان جغرافية او اي طبقة. يعني ممكن احنا نستخدم طبقة شيب فايل مثلا. من خلال الوصف انا فهمت شو بدها هاي الاداة. أنا بقدر أضيف هذا الوصف وبقدر أغير كلمة سيكتور فوق من خلال نرجع على الموديل، مثلا التعبير رايت كليك ونعمل له رينيم. هون نكتب إحنا الحي المطلوب. هلا أنا كتبت الحي المطلوب، لكن لو رحت على الموديل هاي نعمل حفظ، نعمل رايت كليك، في عنا هذا الخيار قبل الأخير الآيتم الوصف يعني، نضغط عليه وبنعمل إيديت، بنروح على التعبير وين هو موجود عندنا. هي هون في عنا الحي المطلوب، نضغط على إشارة السهم بيظهر عنا هون الوصف، نكتب يعني اسم الحي المطلوب إدخاله. نطلع فوق، طبعا احنا بنقدر نضيف صورة، نختار مثلا هاي الصورة، بعديها بنعمل سيف، نرجع على الأداة دبل كليك. بنلاحظ المعامل الخاص في التعبير صار اسمه الحي المطلوب، وصار في عنا لهذا الحي. طبعا هدول الأخطاء اللي ظهرت عنا بسبب تكرار الأسماء. حل هاي المشكلة عشان يصير جميع المدخلات اللي هون فراغ واحنا نعبيهم، نرجع على واجهة الموديل، نكمل التسمية. خلونا نكمل باقي تسمية جميع المعاملات. بعد ما قمنا بكتابة جميع هدول المدخلات، احنا بنضغط على كل مدخل، مثلا هي عندنا اول مدخل، بنحذف اي اشي تم ادخاله، نحكي له اوكي. طبقة الاحياء اوكي، الشوارع هي هون عندنا التوسعة 2 متر بنمحيها. طبقة الاراضي نقوم بازالتها، وعندنا المخرج اللي هون بنقوم بحذفه جميعه. الإحصائيات احنا
برضو لازم انه يكون باراميتر على الاحصائيات عشان نعرف وين الجدول. نعمل اسم جدول الاحصائيات، وهاي الطبقة النهائية، طبقة الأجزاء المشتركة، طبقة الأجزاء المشتركة مع قطع الأراضي المخرجة طبعا. بعدها بنعمل أوكي أو سيف، بنروح بنسكر الموديل، بنرجع على الأداة وبنضغط عليها دبل كليك. وطبعا في عنا احنا هون سهم نقدر نختار. طبعا إذا ما ظهر عنا هذا السهم بنقوم بحفظ الماب وإغلاق هذا الماب كاملة وفتحه من أول جديد، بيظهر عنا هذا السهم. لو فيش عنا ولا طبقة في هذا الجدول المحتويات ما بيظهر عنا هذا السهم. نقدر من خلال هاي الأيقونة نختار الطبقة المطلوبة. طبعا عنا طبقة الأحياء، هاي السيكتور، الحي المطلوب، نكبس على ال SQL وبنحكي له السيكتور A يساوي الحي الشمالي. نختار طبقة الشوارع اللي هي الرود بوليجون، مسافة التوسعة هاي 2.5 متر. عنا طبقة الأراضي هاي البارسل، طبقة الأجزاء المشتركة شو بدنا نسميها. طبعا أول إشي لازم نختار مكان حفظها، هاي في هاي الداتا سيت، أو خلينا نرجع في عنا داخل هاي الداتا سيت اسمها تيست. نعمل سيف. بعد ما كنت بإدخال جميع المعاملات وجميع المدخلات المطلوبة وما في عنا ولا أي خطأ، نقوم بالضغط على أوكي. يظهر عنا هذا المربع. لما ينتهي بتكون من جميع العمليات مجموعة الخطوات في خطوة واحدة. هاي ظهر عنا الطبقة المطلوبة في اللون الأخضر. نقدر احنا نتحقق من هاي الطبقة لو شغلنا طبقة الشوارع الأصلية. هاي الشارع موجود، هاي طبقة الأجزاء المشتركة بينها وبين قطع الأراضي. هاي شغلنا طبقة البارسلز، نعمل سيلكت معين على أي قطعة، بنلاحظ منطقة التقاطع. طبعا مجموع التقاطع، طبعا في عنا جدول. احنا لو رحنا على هاي الأيقونة في جدول المحتويات بنلاحظ هذا الجدول، نعمل له اوبن. هاي المساحة. نروح على الطبقة المخرجة اللي هي بتبين لنا آثار الأجزاء الشوارع بعد التوسعة. في عنا على حقل الشيب اريا نقدر احنا نعمل الإحصائيات والمجموع. انها هون عندنا المجموع اللي هو 11,000 متر مربع، موجود في جدول، موجود ايضا في الجدول المخرج. رايت كليك اوبن، اي 11,894 متر مربع. احنا هيك عملنا مقدمة سهلة وبسيطة جدا عن انشاء النموذج او بناء النموذج الموديل بيلدر. طبعا الموديل بيلدر عالم كبير وادوات كثيرة واضافات كثيرة. يعني لو فتحنا الموديل عملنا له اديت بنلاحظ هون في عنا قوائم، هون في عنا أدوات. فلسه هاي يعني احنا اللي قمنا بشرحه عبارة عن مقدمة بسيطة وسهلة عن الموديل بيلدر، وإن شاء الله أنه الجميع يكون استفاد من شرح اليوم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.